മനുഷ്യനെ സംബന്ധിച്ചിടത്തോളം അള്ളാഹുവിന്റെ മഹത്വം മനസ്സിലാക്കാൻ ഉപയുക്തമായതും മാനസിക സൗഖ്യം ലഭിക്കുന്നതുമാണ്. മഹാന്മാരായ മുൻഗാമികൾ അള്ളാഹുവിന്റെ പരിശുദ്ധ നാമങ്ങൾ ഉരുവിടുക വഴി മഹത്വത്തിന്റെ പടവുകൾ ചവിട്ടിക്കയറിയിട്ടുണ്ട്. റബ്ബുൽ ഇസ്സത്തിന്റെ പരിശുദ്ധ നാമങ്ങൾ ഉരുവിടുന്നത് പതിവാക്കിയവർക്ക് ഐഹികവും പാരിത്രികവുമായ ഒട്ടനേകം നേട്ടങ്ങൾ കൈവരിക്കാൻ സാധിക്കുന്നതാണ്. ഈ പരിശുദ്ധ നാമങ്ങൾ അസ്മാഉൽ ഹുസ്ന എന്നറിയപ്പെടുന്ന അല്ലാഹു സുബ്ഹാനഹു വ തആലയുടെ തൃപ്പേരുകൾ ഈ പുസ്തകത്തിൽ ഉൾപ്പെടുത്തിയിരിക്കുന്നു. അല്ലാഹു സുബ്ഹാനഹു വ തആല ഒരു സ്വാലിഹായ അമലാക്കി സ്വീകരിക്കട്ടെ എന്ന ദുആയോടെ അസ്മാഉൽ ഹുസ്ന ചൊല്ലുന്നു. الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم والله الذي لا إله إلا هو يا الله يا الله يا رحمن يا الله يا رحيم يا الله يا ملك يا الله يا قدوس يا الله يا سلام يا الله يا مؤمن يا الله يا مهيمن يا الله يا عزيز يا الله يا جبار يا الله يا متكبر يا الله يا خالق يا الله يا بارئ يا الله يا مصور يا الله يا غفار يا الله يا قهار يا الله يا وهاب يا الله يا رزاق يا الله يا فتاح يا الله يا عليم يا الله يا قابل يا الله يا باسط يا الله يا خافض يا الله يا رافع يا الله يا معز يا الله يا مذل يا الله يا سميع يا الله يا بصير يا الله يا حكم يا الله يا عادل يا الله يا لطيف يا الله يا خبير يا الله يا حليم يا الله يا عليم يا الله يا غفور يا الله يا شكور يا الله يا علي يا الله يا كبير يا الله يا حفيظ يا الله يا مقيت يا الله يا حسيب يا الله يا جليل يا الله يا كريم يا الله يا رقيب يا الله يا مجيب يا الله يا واسع يا الله يا حكيم يا الله يا ودود يا الله يا مجيد يا الله يا باعث يا الله يا شهيد يا الله يا حق يا الله يا وكيل يا الله يا قوي يا الله يا متين يا الله يا ولي يا الله يا حميد يا الله يا محصي يا الله يا مبدع يا الله يا معيد يا الله يا محيي يا الله يا مميت يا الله يا حي يا الله يا قيوم يا الله يا واجد يا الله يا ماجد يا الله يا واحد يا الله يا أحد يا الله يا صمد يا الله يا قادر يا الله يا مقتدر يا الله يا مقدم يا الله يا مؤخر يا الله يا أول يا الله يا آخر يا الله يا ظاهر يا الله يا باطن يا الله يا والي يا الله يا متعالي يا الله يا بر يا الله يا تواب يا الله يا منتقم يا الله يا عفو يا الله يا رؤوف يا الله يا مالك الملك يا الله يا الجلال والإكرام يا الله يا مقسط يا الله يا جامع يا الله يا عني يا الله يا معني يا الله يا معني يا الله يا ضار يا الله يا نافع يا الله يا نور يا الله يا هادي يا الله يا وديع يا الله يا باقي يا الله يا وارث يا الله يا رشيد يا الله يا صبور يا الله الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد آمين برحمتك يا أرحم الراحمين صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم.